السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه انامي حواء. اليوم جبت لكم درس جديد. غنوريكم كيفاش تصوبوا هذا البلاطو هذا تاع الزاج. هانتوما الا بغيتوا تعرفوا الطريقه كيفاش خدمته تابعوا مراحل الفيديو حتى الاخر. الادوات اللي غنحتاجو باش نخدموا البلاطو تاعنا هي الصباغه، هاد الالوان هذه، اللون الاخضر والذهبي والوردي، نفس الالوان اللي خدمنا في الكيسان والبراد، و لاصيغن، قلم خاص بالزجاج، ومسطره او السنتيم باش ناخذ القياسات. غناخذ الزاجه تاعنا على هذا الشكل هذه. انا خديت فيها 50 في الطول و 35 او 34 في العرض. هنا العرض 35 و 34 والطول تاع هاد المساحه هذه 50. باش نعملو نفس هاد الديكور هذا غنديروها في نفس هاد الجانب. غناخدو القياسات اللي غنحتاجو. غنعبرو هنا 5 سنتيم ونبقاو غاديين 5 سنتيم وطراسيو 5 سنتيم. نشدو اللصاق تاعنا ونحددو على السطر اللي طراسينا 5 سنتيم. ومن بعد غناخدو هنا 2 سنتيم ونطراسيو 2 سنتيم ونطراسيو. ومن بعد ناخدو خط عمودي نسطرو. نشدو السكوتش نحطوه على ناخدو الرشمه تاعنا ونوضعوها نفس الخط متساوي مع هذه باش يجيو مقادين. نحطو على اللصاق هكا على الخط اللي طراسينا على هذا الشكل هذا. الدور ديال هاد اللصاق هادي باش الصباغه ما تخرجش لينا على الاطار اللي طراسينا. من بعد غادي ناخدو هنايا 3 سنتيم هكذا، نبقاو غاديين هكا 3 سنتيم. حتى نكملو الخط تاعنا. من بعد ما طراسينا هنا 3 سنتيم وسطرنا خط عمودي غنشدو اللصاق نحطوه حتى هو في هذه الجهه هذه فوق خارج الاطار باش الصباغه ما تضيعش. على هذا الشكل كما كتشوفوا. نتمنى الصوره تكون واضحه. ودابا غندوزو لمرحله الصباغه. دابا غنشدو اللون الاخضر، غادي ناخدو ليبونج ونبقاو نضربو هنا هكا ونصبغو كاع هذا الخط هذا كامل باللون الاخضر. غنستمروا على هذا الشكل تنكملوا ونطلقوا. من بعد ما كملنا هذه الجهه غادي ندوزو للون الوردي.
انا نستمر على الطريقه هذه حتى نقاد الصباغه تاعي كامله. غنرجع لكم بعد ما كملنا الصباغه تاعنا كامله. الا بانوا لكم شي فقاعات فوق الصباغه خليوها تنشف واحد 2 دقائق او دقيقه، تنشف شويه ماشي تنشف كامله. ونشدو البونج تاعنا نبقاو نعملو بحال هكذا باش دوك الفقاعات يتحيدوا. فقاعات صغيره. جميع هاد الاشرطه اللي عملنا نديرو لهم بحال هكذا حتى كتحيد ديك الفقاعات كتبقاش تبان صافي. ومن بعد قبل ما تنشف الصباغه تاعنا نحيدو هادو باش ما تقلعش معاهم الصباغه، حتى الا خليناها حتى نشفات غادي تهز معاها الصباغه على هاد الشكل هكا. نتوما طريقه سهله. هذا الدور ديال هاد السكوتش كيخليش الزجاجه تاعنا تخرج عليها الصباغه. ولا كان شي فائض خرج لكم هنا من الجانب نشدو كوطونتيش ونعملو فيه شويه الماء ونمسحو قبل ما تنشف بحال هكا. انا غنقاد هاد الجوانب كاملين خرجت عليهم الصباغه ونرجعو. ها هي الزجاجه تاعنا من بعد ما حيدنا السكوتش ومسحنا لا كان شي فائض خارج من الاطار. غنحيدو هادي هاد الرشمه هادي من بعد ما حددنا هاد البلاصه هادي بالقلم باش تبقى متراصيه لينا. وانا ديجا بديت هادي خدمتها، دابا نوريكم هاد الجهه هادي كيفاش كتخدم. هانتوما نتمنى تجيكم الصوره واضحه. من بعد ما نكملوا البلاطو تاعنا كامل غادي نشعلوا الفران على 160 درجه ونخشيو البلاطو تاعنا نخليو مده ديال 45 دقيقه. من بعد ما دوز 45 دقيقه نطفيو الفران ونخليو البلاطو تاعنا في الفران حتى يبرد، عاد نخرجوه خلينا نستعملوه ديك الساعه. واخا كتغسليه بالماء ماشي مشكل حيت الصباغه خاصه بالزجاج. تبعوا كاع هاد الجوانب هادو نخدموهم نفس الطريقه اللي خدمنا في الجهه الاخرى. هاد الجهه تاهي نخدموها نفس الطريقه وهذه حتى كتكمل كامله. دابا غنوريكم الخميسه نكملها كيفاش غتكون. دابا نوريكم الطريقه تاع الخميسه هذه كيفاش كتخدم. الوسط تاعها غنديروا حجيره او الاستخاص مش مشكل. نتمنى تجيكم واضحه.
نستمروا على الطريقه هذه حتى نكملوا البلاطو تاعنا. بالنسبه للاخوات اللي بغاو يطرحوا اي سؤال او استفسار خليوه ليا لتحت في التعليقات ان شاء الله نجاوبكم. البلاطو تاعنا من بعد ما كمل كيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. باقي غير نخليه ينشف 24 ساعه باش نخشيه في الفور ونركب ليه رجيلات تاع البلاطو ومن بعد نوريكم النتيجه الاخيره. ها البلاطو ديالنا من بعد ما وجدتو ركبتي هاد الرجيلات ديالو علاش يتحط. غادي نوريكم الطريقه كيفاش. غادي نعبروا المسافه هنا تقريبا فين بغيتو تحطوا رجل تاع البلاطو تاعكم. انا درت هنا 5 سنتيم وهنا 3 سنتيم. ديروا القيطه هنا فاش تلصقوا. غنوريكم كيفاش نشدوا البيستولي. غادي نديرو شويه الكول هنايا ونلصقوه على هذا الشكل ونضغطو حتى يشد مزيان. من بعد ندورو الجهه الاخرى نفس الطريقه نفس القياسات اللي عبرنا هنا نديرو هنايا باش يجيو مواتين ومقادين. نشدو البيستولي تاعنا نديرو البيستولي هذا الكولا ديال البيستولي او نديرو الكولا خاصه بالزجاج على حساب الرغبه تاعكم. كنضغطو مزيان باش يلصق. من بعد ما لصقت هاد الرجيلات هادو كيوليو على هذا الشكل هانتوما. كيولي على هذا الشكل هذا. يمكن لك تحطيه في الكيسان تاعك والبراد. من بعد غنحط لكم فيديو باش نوريكم كيفاش جا البلاطو بالكيسان والبراد. ولا بغيتي ديري هاد لي بواني تاعو هنا فين يتشدوا يمكن لك دير المزاج يدير لك هنا تقيبات ديال بواني منين تهزي مثلا الا بغيتي تهزي البلاطو تاعك بحال هذا الشكل هانتوما كان كيبان واضح. هذا درت لي هاد البواني هادو منين تهزو بحال هذا الشكل ورجيلات هنا. هذا ديتو المزاج دار لي هاد الثقب هنايا وهذا باش ما جاوش باينين دوك الفيسات اللي كيكونوا لتحت يجي على هذا الشكل هذا. من بعد ان شاء الله نوريكم كيفاش صوبته. ولا بغيتو ديروا ليه غير بحال هكذا حتى هكذا كيجي مزيان تهزوه من هنا.